قادرين تعملوا عشا في الحر ده؟ ولا حتى غدا والله العظيم. المهم دلوقتي بسرعة عشان الفيديو بيجري. جبت بضاية، تمام، وقليتها كده في حتة سمنة. أنا مباحبش أحمّرها أوي يعني أو أنشّفها أوي، كل واحد طبعًا بيسوي البيض براحته. حتة جبنة تركي صغنططة، ما عندكيش يا حبيبتي ولا يهمِّك، عادي جدًا خالص، تمام، وحتة لانشونية، ما عندكيش اللانشونية ولا يهمِّك برضه، حُطّي البيضة بس. وكان عندي حتة كاتشابية بقى قُلت أمّا أحطها، وخلّي بالكم ده ينفع في المصيف أوي برضه، خلّي بالك ساندوتشات كده وادّي له ادّي يعني على أي أم خالد. وحطيت بقى الكاتشب عليه، وقُلت بقى ألفّه بقى مثلث كده زي الكريب، تمام، رُحت بقى حاطاه في الطاسة، تمام، ودي طبعًا المعلقة اللي كنت باعمل بيها البيض، عشان ما حدش يقول لي المعلقة دي أصلًا بُصّ بيطرطش إزاي، وتروحي قالباه ما بياخدش ثانية والله العظيم، قالباه على الناحية التانية، ماشي، وخلاص كده حلو أوي. طبعًا عشان أنا مش حاطة حتة جبنة تركي ياما، فما ساحتش يعني مش ما ساحتش قصدي مش باينة إن هي سايحة يعني، بس هي بُصّوا الحتة الصفرا اللي على الشمال دي هي دي الجبنة التركي، ما أنا مش حاطة ياما بقى، ركّزوا معايا شوية. بس وعملت جنبها كوباية شاي بلبن، وده كده يبقى أسهل عشا بالنسبة لي وبالنسبة لكم.